أية حال الفرزدق كان رجلا فيه عصبية جاهلية، عصبية قبلية بارزة، وحق له لأنه كان ابن سيد قومه، كان ابن غالب، وغالب كان سيد دارم، وأبوه غالب وجده دارم وجدهم صعصعة. صعصعة كان صحابيا، أو أنه كان جاهليا وأدرك الإسلام، هو محيي الموؤودات. صعصعة الذي كان ضلت له ناقتان في الصحراء فتبعهما فوقع في خباء أعراب ووجد امرأة تصيح، قال ما بالها؟ قالوا لقد ولدت بنتا وأبى أبو البنت إلا أن يدفنها، فقال لأبي البنت هل تأخذ هاتين الناقتين وتترك لي بنتك؟ قال لا تكفيني ناقتان ولا يكفيني إلا حصانك إلا فرسك الذي تركب أو جملك الذي تركبه. قال هو لك، ففدى الموؤودة ب3 نوق وفرح بنفسه، قال والله ما فعل هذا الفعل أحد من العرب، فراح يحيي الموؤودات وأحيا 76 بنتا حتى لقب بمحيي الموؤودات. والفرزدق يفتخر به في مواطن كثيرة. الله فيقول في قصيدته أولئك آبائي التي يهاجي بها جريرا، يفاخر بها جريرا، يقول ومنا الذي أحيا الوئيد، هو صعصع جده صعصع هذا الصحابي، وغالب أبوه، وعمر، ومنا حاجب، والأقارع. الأقارع هو الأقرع بن حابس. الأقرع بن حابس رضي الله عنه كان من الصحابة، ويروى عن الأقرع بن حابس أنه أيضا كان من الذين كانوا يئدون، وهو الذي قال للنبي صلى الله عليه وسلم حينما رآه يقبل الحسين ابن علي، قال والله إن لي 11 ولدا ما قبلت أحدهم قط. قال ماذا أملك أن نزع الله الرحمة من قلبك. والأقرع بن حابس وعيينة بن حصن الفزاري وعباس بن مرداس، هؤلاء ال3 كانوا سادة الأعراب جميعا، وكلهم أسلموا في السنة 8 للهجرة. وكان العباس بن مرداس هو شقيق الخنساء لأمها. وحينما أسلم ال3 أعطى النبي صلى الله عليه وسلم لعيينة بن حصن الفزاري 100 ناقة، وأعطى للأقرع بن حابس 100 ناقة، وأعطى للعباس بن مرداس 40 ناقة. لماذا؟ لأن العباس كان قد أسلم قبيل الفتح وكان إيمانه قويا، فهؤلاء أعطاهم 100 يتألف قلوبهم. وبرز هذا الفعل صحيحا، يعني يوم الردة ثبت العباس بن مرداس، بينما ارتد عيينة بن حصن والأقرع بن حابس حتى قوتلوا في حروب الردة ثم عادوا إلى الإسلام. ولكن العباس يوم حنين غضب من هذا، واشتكى للنبي صلى الله عليه وسلم وقال أبياته الشهيرة أتجعل نهبي ونهب العبيد بين عيينة والأقرع، وما كان حصن ولا حابس يفوقان مرداس في مجمعي، وما كنت دون امرئ منهما ومن تضع اليوم لا يرفع. فالمهم هذا يفتخر بالأقرع الذي هو من سادة تميم. أولئك آبائي فجئني بمثلهم، إذا جمعتنا يا جرير المجامع، فيا عجبا حتى كليب تسبني. وهذه الحتى التي قتلت الفراء، مات الفراء وفي نفسه شيء من حتى. فيا عجبا حتى كليب تسبني، كأن أباها نهشل أو مجاشع، فإنك إلا ما اعتصمت بنهشل لمستضعف يا ابن المراغة ضائع. والمراغة هي الحمارة، ويقصد أم جرير كان يتهمها دائما بأنها راعية الحمير، وكان هو الذي لقب جريرا بابن المراغة. إذا أنت يا ابن الكلب ألقتك نهشل، وهو ليس ابن الكلب، يقصد هو من بني كليب، فكان يقول له ابن الكلب وابن المراغة على سبيل التشاكل اللفظي. إذا أنت يا ابن الكلب ألقتك نهشل ولم تك في حلف فما أنت صانع، تنحى عن البطحاء إن قديمها لنا، والجبال الباذخات الفوارع، أخذنا بآفاق السماء عليكم، لنا قمراها والنجوم الطوالع، أتعدل أحسابا لآما أدقة بأحسابنا، إني إلى الله راجع. هذه وكنا إذا الجبار صعر خده ضربناه حتى تستقيم الأخادع، إذا قيل أي الناس شر قبيلة
أشارت كليب بالأكف الأصابع. أشارت كليب بالأكف الأصابع. ولد الفرزدق كما قلنا في خلافة سيدنا عمر، وتوفي في خلافة هشام ابن عبد الملك، وكان عمره 90 عاما أو 95 عاما. وكان الفرزدق في هذه الأثناء مزواجا مطلاقا. كانت زوجته النوار. نعم، كانت زوجته النوار، لكن النوار كيف تزوجها؟ كان لذلك قصة طريفة. وأن النوار هو ألصق نفسه بها إلصاقا، وهو كان كما قلنا يعني هو يقول عن نفسه أنه كان زناء، وكان يعاشر ذوات الحليل يعني المتزوجات، وينزل على بيوتهم في الليل. في قصيدته الشهيرة التي أمسكها عليه عمر بن عبد العزيز حين طرده من بابه: فلما استوت رجلاه في الأرض قالتا أحي فيرجى أم قتيل نحاذره، ربما نقرأها بعد قليل. بنات الفرزدق كان واحد اسمها مليكة. أما أولاده، كان ابنه الكبير اسمه لبطة، وكان عنده ولد اسمه صبطة، وولد اسمه زمعة، وولد اسمه قمعة، وولد اسمه ركضة. كان عنده ركضة. أظن أن هذه الأسماء هي أسماء من نسب الرواة، ليست أسماء صحيحة. هو كان عنده ابن اسمه بنته مليكة، التي كانت بنت جارية سوداء. وظل طبعا الفرزدق تزوج عشرات المرات، وتزوج حتى حين كان عمره 90 سنة، وكان ظهر عجزه فعيره جرير في ذلك. لا، هي هذه لبطة كان شابا، ولبطة هذا اسم صحيح لأنه أجاه في كثير من أشعاره، وهو الذي آوى نوارا بعدما طلقها الفرزدق. كانت تعيش في كنف ابنه لبطة، طلق النوار وندم. السؤال هو كيف تزوج النوار؟ النوار كانت امرأة حكيمة في قومها، وأرادت من الفرزدق، والفرزدق طبعا ابن السيد، فجاءت وولته أمرها وقالت له زوجني، فزوجني لمن تراه أهلا لي، لسيدة مثلي. فزوجها لنفسه. الفرزدق زوجها لنفسه، وكان يحبها وكانت تبغضه، كانت لا تطيقه. فحلفت أن تشتكيه لعبد الله بن الزبير، فترافعت معه إلى عبد الله بن الزبير، فناداه ابن الزبير وطلب منه أن يطلق النوار، لكنه رفض أن يطلقها. فقال للنوار: إذا سأدعوه وآمره أن يطلقك، فإن أبى قتلته. فطبعا هي أشفقت عليه، وهي لا تريد أن تقتله، ولكن بالمقابل أيضا لا تريد أن يكون زوجها. فقبلت به على مضض، وظلت تنغص عليه حياته حتى اضطر أن يطلقها، فطلقها. وطبعا لأنه كان يبني بها، وكان يتزوج عليها الجوارس السود والعبيد كان مزواجا مطلقا، أو أولاد عتال. طبعا هذه أسماء الفرزدق، يعني لا يعتقد أن النوار ذات هذا الاسم الجميل يمكن أن تسمي أولادها هذا الاسم. نقول عن أسماء الرواة حين كانوا يأخذون علماء الجرح والتعديل، حين ما كانوا يجدون اسما عجيبا كانوا يلصقون به نسبا طويلا من الأسماء الغريبة العجيبة. مثلا خذوا شيخ البخاري. شيخ البخاري كان اسمه مسدد بن مسرهد بن مسربل، تمام؟ هذا الاسم الثلاثي، وبعدها لا يعرف. هذا الشيخ البخاري الأول. فتجد الرواة وضعوا له اسما طويلا هكذا: مسدد بن مسرهد بن مسربل بن مغربل بن أرندل بن عرندل بن مستورد. هذه من حكاية أفوه حكاء كما يقولون، ولا يعتقد أنها صحيحة. وكذلك أولاد الفرزدق، هذه الأسماء لبطة وصبطة وركضة وزمعة، هذه أسماء لم ترد في كتب، يعني في سند موثوق، أو لا تؤخذ بقرائن، وإنما تروى على سبيل المزاح. يعني من الذي جاء بها نرجع إلى أبو الفرج الأصفهاني الذي افترى نصف الأدب العربي الذي نعرفه الآن.